احنا طالبين بنتك لابني واحنا مشلاجي احسن منكم. يا هلا يا هلا، انتوا اللي ناس زي العسل والله. نخش في الموضوع على طول، احنا مش هنرغي، اللي انت هتطلبه احنا هننفذ عشان احنا شاريين. ربنا يخليك. واستاذ احمد شغال ايه؟ ابني شغال ابني شغال شغلانه حلوه، بس على فكره اهم حاجه تشتري راجل، مش مهم الشغل. لا طبعا الشغل مهم، ما الرجوله بتبان من الشغل والدين والاخلاق. ابنك ايه فيهم بقى؟ انا بمرضي ليه ابني ما فيهوش حاجه من اللي انت قلته، بس عادي يعني ممكن نخليه يشتغل ويبقى عنده دين وعنده اخلاق. الواحد لما يطلع من بطن امه ما يعرفش حاجه. خبر ايه انت جاي تظبط ابنك عندي؟ ده انا بنتي متقدم لها 5 ضباط و6 مهندسين، جاي تجيب لي ده مش شغال ولا حتى دين ولا اخلاق؟ مالك هترجع؟ دي ما كسفنا كده؟ طب نستأذن احنا. طيب والله اتشرفت بحضرتك. اصبر يا بابا، بنتك متقدم لها ايه؟ زي ما سمعت كده تحب اعدهم لك تاني؟ مش مصدق؟ لا مصدق يا ولاد الايه؟ صحابي يبقوا مهندسين وظباط ما يقولوليش. اما كبرتم تقول ايه؟ يلا يا بابا امشي. السلام عليكم يا حاج. خساره فيكم الميه. اقفل بابا روح اقفل.